لا لا ما خليك معي. على يده الزارة بلا أحمد بن علي بكالي إلى المقيمين لكنا مهرجان على يده الحسنين صادق حسنين صادق يجهلون إلى المقيمين لكنا مهرجان على يده الحسنين صادق على عدير علي وعذراء هيثم من علي بغداد يرجعون الى وطن المقيمين للانفراد. محمد واحد ستة ألف شنو بيعمل هو؟ من علي بغداد يرجعون الى وطن المقيمين للانفراد. أروح على العيد أروح على العيد وسيف على العيد من عالي بغداد يحول على المقيمين يا حاضر سيف الهيبة
محمد علاء عبد الجميل من عبد الصوانيات والسلامات الموجودين للانتباه. على أسرار تسييرات تعدون من عالي بغداد، تسييرات تعدون من عالي بغداد، مثل حضور العرب المخرجين بالإطلاق. عثر على بطاقة وطنية باسم علي فاضل الدفاع. عثر على بطاقة وطنية باسم علي فاضل الدفاع من علي كربلاء على صاحبها التلاوة الموجودين للسلام على رمضان. 20 أم علي وآية الكارات أم علي وآية من علي بغداد يرجى الحضور إلى مركز المفقودين بالانطلاق. الكارات أم علي وآية من علي بغداد الكاظمية يرجى إلى مركز المفقودين بالانطلاق. سوزان كاظم من علي الديوانية يرجى الحضور إلى مركز المفقودين بالانطلاق. علي خالد من علي بغداد الحرية يرجى الحضور إلى مركز المفقودين بالانطلاق. علي خالد من علي بغداد الحرية يرجى الحضور إلى مركز المفقودين بالانطلاق. وين الشباب؟ حضرات ستار كامل الحارة حضرات ستار كامل انها لقاء سنة يجهز الله وكفاحين على الانطلاق. وين؟ زينب والسجاد من معالي الفوز يرجى حضور المفقودين بالانطلاق. السلام عليكم. وعليكم السلام. حسين عليه السلام لحلول سنة 2024 انه من المراقب. اللهم صل على محمد وآل محمد. زور يلا
بعد ما اعترض من عالي كان لا بد حضورنا وفي الوافدين الكرام. الزارات ام علي نادى علي من عالم ذات التعليمية يرسل حضور الله وفي الوافدين الكرام. جوهر يونس المولى الصالح العالي البصري يحضرون وفي المسلمين الكرام. علي ماجد العرب العربي يحضرون وفي المسلمين الكرام. उधर ही खड़ा हो या दोपहर मगरिब में आप ले लेते ना उधर ही खड़ा हो. अंदर सिग्नल नहीं आ रहा है बिल्कुल भी. हाँ लाइव करो मैनुअल में नहीं करो. احنا بطل لا طلبوا عليكم
मैं इधर अंदर में गया था गाड़ी लग रहा था वो बैठी आगे पीछे हो गए على قاتلنا حاليا تسعى على قاتلنا حاليا كنت تنظر بصر المسؤولين هذا الاتباع عبد الله الثالث أسجل بصر المسؤولين هذا الاتباع لو هيك لو بس على ولا